الصفة الثالثة: عنوان سيد القلم. سفر اخترق جدار الصوت، على ظهر الخيمة يسافر دون أن أعرف إلى أين. فهنا قلم يلوي بأنامل الرقيقة وأوراق تغذي أحساس الركاب الممتزجة بالعرق الساخن وكأنني داخل فرن. وهناك حافلة تلتهم بطريقها لحوم الجبال الحمراء وأقدام الدهور الخضراء، وتلحس وعاء السماء سوداء، وتجعلني أحيانا أتساءل أين نحن. وطريق عوادية مختفية بين غبار الأزمان، لكن الأجمل سيد القلم أنك تخط ما يأمرك به عقلي وتستمتع بالمشاهد الرائعة خلف الزجاج. كان يلمع لولا غيوم كثيفة أخبر خلالها أشعة الشمس الأبدي، وهي تعلن عن بداية فصل الربيع الذي زين باتفاق الفصول التي ودعتك. سيد القلم، إن قلت لك إني لا أستمتع معك فإني أكذب، وإن قلت لك إني أستمتع معك فإني أكذب أيضا. فعيناي تموج الإعجاب من خلال نوافذ الرحمن، وقلبي يذوق نفوس الخطر لعقل الهائم بجميع مشاكل الدنيا. دعني يا قلمي أن أستمتع ولو لدقيقة بما خلف جدار الدنيا. فأنا يا سيدي القلم كنت أعتقد أن الشمس ستعلن عن ثورة ديمقراطية كما هو الحال عند الشموس الأخرى، وتنشر عباءتها على الأرض، لكني لديت يا سيدي القلم أن غيومي هي الأخرى غير التي فوقها جيراني، فهي كالكلب تشم الرائحة فتزيد من سقفها وتعلن عن فتوحات جديدة وتنشر أسلحتها على كل البقاع. وأتحداك يا قلمي أن تغير هذه الصورة أو تعبر عن هذه الصورة الجديدة بدقة متناهية. فكل قلم حاول ذلك قد